أهلا بك مشاهدنا الكريم، وحلقة جديدة من آخر إنذار. آخر إنذار. الحلقة بتاعت النهاردة عن المجاعات. كترت قوي المجاعات في هذه الأيام، مع إنه يعني في تقدم في التكنولوجيا كتير جدا جدا جدا، لكن ناس كتيرة جدا بتموت من المجاعات في أماكن كتيرة. في القرن العشرين مات 70 مليون شخص من المجاعات. هل ربنا عايز يقول حاجة؟ هل الإنجيل الكتاب العظيم الكتاب المقدس تنبأ عن حدوث مجاعات في آخر الأيام؟ هل الرب يسوع قال إنه في مجاعات هتحصل قبل ما هو يجي أو بعد ما هو يجي؟ تعالوا مع بعض نشوف يعني فيديو قصير جدا كده، وبعدين مرة تانية نعود نتكلم عن المجاعات. أهلا بك يا دكتور عادل، برحب بيك. اهلا بيك. النهاردة في الحلقة في آخر إنذار الكلام عن المجاعات. هبدأ سؤال لحضرتك بآية قالها الرب يسوع في إنجيل متى أصحاح 24 والآية 7، لما بيقول كده: لأنه تقوم أمة على أمة ومملكة على مملكة وتكون مجاعات وأوبئة ايوه. وزلازل في أماكن. كلام النهاردة عن كلمة وتكون مجاعات. هل دي نبوة اتنبأها الرب يسوع؟ وهل تمت ولا هتتم ولا بتتم ولا امتى هتتم؟ ايه رأي حضرتك؟ طبعا ما دام الرب يسوع هنا بيتكلم على الايام الاخيره يبقى ديت هتتم. اه بس اللي بيقول المسيح هنا هتتم بصوره رهيبه على مستوى كبير قوي. اللي احنا بنتكلم فيه اليومين دول انه في مجاعات بتزيد كل مدى، يعني بلغتنا احنا بنقول بتقربنا للنهايه، احنا بنقترب من نهايه الايام. طيب يعني حضرتك لو يعني افهم حضرتك هتتم بصورة كاملة، ايوه. امتى بالظبط؟ هقولها لك، هرد على دي بس من سفر الرؤيا. انجيل متى بسفر ما الرؤيا. هو انجيل متى اه اصحاح 24 الرب بيكلمنا على الايام الاخيره، اه في ارتباط طبعا بينها وبين اللي هيحصل بعد مجيء الرب وياخد الكنيسه بتاعته. هيحصل حاجات، ضربات رهيبه على الارض. ايوه من ضمن الضربات يقول لك كده في اصحاح 6 انه نظرت عدد 5 ولما فتح الختم الثالث. الختم الاول سلام مزيف فرس ابيض، الختم الثاني حروب دمويه فرس احمر، الختم الثالث سمعت قولا يقول هلم وانظر، فنظرت وإذا فرس أسود والجالس عليه معه ميزان في يده، وسمعت صوتا في وسط الأربعة الحيوانات قائلا ثمنية قمح بدينار. ثمنية دي يعني حاجة تكفي أكل إنسان واحد في اليوم. ايوه غليت لدرجة إنه مش بيدور، مش قادر يشتري مثلا عيش وجبنة ولحمة يا دوبك بيقدر يجيب عيش حاف. طب قال لك انا عندي عيال، اجيب 3 سماني شعير بقى، عيش ارخص يعني في في المواصفات بتاعته،
قال لك 3 تماني شعير بدينار، واما الزيت والخمر فلا تضرهما. ليه؟ ما يمكن مثلا الواحد دخله في اليوم 100 دينار، ايوه. يجيب عيش بدينار، ويجيب لحمة ب20 دينار، ويجيب فاكهة ب15 دينار، ويجيب مشروبات ب10. يعني ليه بتقول انه يعني هيجيب عيش حاف؟ لانه هنا بيقول لي ايه؟ بيقول لي اما الزيت والخمر فلا تضرهما. طبعا بنفهم ان الزيت والخمر دي في الكتاب معناها دي الرفاهيه الزياده، خمر بقى، مش بس بيدور على عيش، جاب عيش فعايز يقول ايه؟ انه الاغنياء سيزدادوا غنى فاحشا، والفقراء سيزدادوا فقرا. ماشي. الفقير دخله في اليوم كام؟ ما هو دخل ايام ما كان الكتاب بيتكتب اه كان الاجر العامل في اليوم دينار. اه فهمت يعني بقى. اجر يوم بحاله اه يجيب بعيش اه حاف. اه هنا صعب قوي. اه مش في مرة ما الرب قال كده في مثل انه واحد استأجر ناس الكرم بتاعه، في اخر يوم اداهم كل واحد دينار. تمام. يعني قصدك تقول ان الدينار ده يعني اجرة العامل في يوم، تمام. اجرة الموظف في يوم، تكفيه عيش حاف. شوف دي معناها ايه؟ معناها هنا انه هتبقى الظروف اقتصادية رهيبة، مجاعة، بدليل حتى سماه هنا فرس اسود، والجالس عليه معه ميزان في يده، يعني كأن ايه الحكاية بالقطارة بالعافية. انا فرس اسود دي فاهمها، يعني يقول لك ده ايام سودة، يعني لما يكون في غلا، مش كده صح برضه؟ صح. يقول لك ايام سودة، ويقول لك الحاجة تتباع في السوق السودة. وفي بالحرف اه حتى كتابيا في مراثي أرمية سفر في العهد القديم اه يقول لك اسودت أجسادنا من الجوع. اه يعني واحنا بنشوفها حتى في صور عن المجاعات، تلقى الطفل او الكبير تلقى ابتدي يبقى يخس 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 ويبقى رفيع اول درجة، وابتدي يسود، والعظم بيبان من تحت الجلد، وبيموت بالجوع. اه طب يعني برضو عشان يعني انا يبقى مركز مع حضرتك، انه بعد اختطاف الكنيسة، بعد مجيء الرب يسوع، هتحصل مجاعات رهيبة جدا جدا جدا، المشار اليها بالفرس الاسود اللي في سفر الرؤيا. وده طبيعي، صدقني اخي باسم، دي طبيعية. في حروب، ما هو الاول فرس احمر بعدين اه فرس اسود. اه حتى اليومين دول اه اكتر بلاد فيها مجاعات اللي فيها حروب اهليه على طول، حرب، ما طبعا. مستنزفين كل الطاقات والامكانيات بتاعتهم، اشتروا اسلحه وبيموتوا ببعض، ما فيش وقت للزراعه، في تدمير للمحاصيل، فحرب ومجاعه، حرب ومجاعه. زي اللي حصل في السودان، كان في حرب بين الشمال والجنوب، ارتبطت الحروب بالمجاعات. ويعني تأكيدا لكلام حضرتك، يعني ما هو في الآية اللي قرأناها، تقوم أمة على أمة ومملكة على مملكة وتكون مجاعات. يعني كلام حضرتك يعني تمام. مقنع جدا ومظبوط جدا. تقوم مملكة على مملكة وتكون مجاعات. وما طالما زال. الفلوس هتتصرف على الحرب والأسلحة، يبقى مش هتتصرف على الاقتصاد ولا على استصلاح الأراضي وإلى آخره، هتحصل مجاعات. وما زال ال70 مليون واحد اللي بيموتوا من المجاعات اللي انت قلت عليهم، فين دول؟ اكترهم في افريقيا. اكتر الدول دي اللي فيها مجاعات فيها حروب اهليه على طول. مم. فحاجه، الشيطان مسيطر على الانسان بطريقه رهيبه، حرب، قتل، سفك دم، جوع. الرب يسوع عشان كده رئيس السلام، يدي سلام ويدي شبع حرفي وشبع روحي. طب يعني إذا طالما المجاعات المتنبأ عنها واللي تنبأ عنها الرب يسوع في متى 24، والمشار إليها بالفرس الأسود في سفر الرؤيا لسه هتحصل، يبقى المجاعات اللي بتحصل دلوقتي والناس اللي بتموت من المجاعات في هذه الأيام مش تحقيق للنبوة كاملا، لكنه آخر إنذار. تمام. يعني تقدر تقول حضرتك كده؟ بالظبط، ما هي. خلاص، يبقى البرنامج بتاعنا مظبوط، آخر إنذار. شوف الفكرة من حتى من عنوان البرنامج، يعني بنقول للي بيشوفونا في كل مكان أيوه. انتبه، اصحى، احنا بنقترب من آخر فصل في الرواية، آه رواية البشرية كلها. آه اصحى، العملية مش هتستمر. انتبه يا أخي، انتبه يا أختي، عشان خاطر دي فرصة أخيرة. آه طب لما تحصل مجاعة، هل تقدر تجيب لنا من الكتاب المقدس يعني كأن ربنا بيقول أنا برضو زعلان، أنا غضبان؟ هل في ارتباط بين المجاعات وغضب ربنا أو زعل ربنا؟
او عتاب ربنا او انذار من ربنا؟ هل في الكتاب المقدس كتير، كده؟ في كتير، بس عايزين حاجه واحده بس. حاجة واحدة. اه. مثلا هقول لك على سبيل المثال، مثلا في أيام داود النبي. شوف، اه. داود كان ملك عظيم، والخير الخير أيامه كتير جدا جدا، لكن حصل خطية فحصلت مجاعة. يعني مثلا هنا في سفر صمويل الثاني نشوفها كده أصحاح 21، يقول لك وكان جوع في أيام داود. عجيبة، ده اه. الملك اللي بحسب قلب ربنا. داوود ده يعني ملك تقي. لكن يقول لك ايه، 3 سنين، سنة بعد سنة. يعني ايه سنة بعد سنة؟ طب ما تقول 3 سنين وخلاص. قال لي لا، عايز اقول له ادي الجوع ده حصل السنة دي، مفيش مطر، مفيش محاصيل. في حاجة داود غلط، ما خدش باله. اه، يعني سنه بعد سنه، يعني يعني ربنا عايز يقول حاجه. اصحى، طب ما صحيش اول سنة، الرب مش راجع في كلامه. تاني سنة ما صحيش، تالت سنة بدأ داود يحس، يقول الله، ده حاجة غريبة، جوع غريب قوي، ده مش بتاعنا، ده احنا المفروض دايما احنا لما بنصلي لربنا وبنرجع له بيكرمنا حتى زمنيا. اه. فطلب داود وجه الرب أخيرا. ولو ان دي فيها سؤال فيها، يعني حته تكريرنا زمان دي، بس هساله طيب، لك يعني. اه. فطلب داود بفكرني وجه. يعني بفكرني لو ما سالتهوش قول لي اسالني. لا، يمكن ما أفكركش. اه. طيب، طلب داود وجه الرب، فقال الرب، قال له ده في خطية انتوا نايمين عليها، وكان في خطية قتل عملها شاول الملك وسفك دم. قال له لا، ما هباركك ازاي وفي خطية؟ وهبارك المملكه ازاي يعني؟ اهي كده. الشعب. طب عمل ايه داود؟ رجع للرب وتاب، وصالح الناس اللي هم اللي زعلانين منه، اللي هم الجماعة الجبعونيين، ورضاهم. يقول لك بعد ما رضاهم بقى، يقول لك وبعد ذلك، بعد ما رجع عن الغلط وصلح خطية حتى الملك اللي قبليه، ويقول لك وبعد ذلك استجاب الله من أجل الأرض. حصل ايه؟ قال لك على طول المطر بدأ ينزل بكثرة، لأن طبعا البلاد دي بتتكل على المطر اللي هي أرض إسرائيل. اه. اه. فأدي الفكرة بتاعت المجاعة. ايليا النبي م. في مره صلى، يعني المفروض واحد يصلي عشان ربنا يجيب مطر. صلى ايليا علشان السماء لا تمطر، تمام، اغلق السماء تمام. 3 سنين و6 اشهر. تمام. ليه ايليا النبي رجل الله التقي صلى هذه الصلاه؟ دي موجودة برضو في سفر الملوك الأول، اه. أصح 16 17 18. هنا يقول لك يقول لك ليه أغلق السماء أهو. لأن الملك اللي اسمه أخاب ومراته اسمها إيزابل كانوا أشرار بلا حدود، عملوا الشر وعبدوا البعل الوثن، بعدوا عن العبادة الحقيقية باع والشعب نفسه، يقول وراهم، لك باع نفسه. وباع اخاب ده نفسه للشر. لعمل الشر. تمام. يا. وباع شعبه، لأن الشعب طبعا على دين ملوكهم زي ما بيقولوا، كله بدأ يبعد عن ربنا. طب ربنا عايز يفوقهم، يعمل ايه؟ قال له وقف لهم المطر يا ايليا. يوم 2 قال له لا، 3 سنين و6 اشهر. او قال لي ايليا صلي لي عشان انا اوقف المطر. ولو ما صلروش كان هيوقفوا، بس هو زي ما تقول عايز يشرك معاه ايليا، وعايز يشركنا احنا، عشان لما بنلقى امور صعبه نصلي ونطلب من الرب. واحيانا ساعات بنطلب من الرب، نقول له يا رب نبه الناس دي. اه. طبعا زي ما اتفقنا مش هنقول له يا رب اقطع الخير، لكن نبههم. فساعات الرب يستجيب لصلواتنا بانه يمنع الخير عشان يفوقهم ويصحيهم. يعني ايه اذا برضو كان جوع او كانت مجاعات مرتبطه بزعل ربنا او بغضب ربنا. تمام. اه. هسألك السؤال ده حضرتك، حكاية انه يعني التقي او الانسان المؤمن مش ممكن تحصل له مجاعة ومش ممكن يحصل له احتياج. معرفش هل ممكن ولا مش ممكن، يعني حضرتك بعد الفاصل هسألك السؤال المهم جدا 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 ده، لان انا بعرف ناس اتقياء احتاجوا. ايها المشاهد الكريم، ربنا بيتكلم ليا وليك. ربنا بيتكلم من خلال المجاعات. هل لما تحصل مجاعة ربنا يبقى زعلان أو غضبان أو عايز يقول حاجة؟ هنكمل مع بعض هذا الموضوع الشيق بعد الفاصل.
أهلا بك مشاهدنا الكريم مرة أخرى في آخر إنذار، والكلام كان قبل الفاصل عن المجاعات. المجاعات، أتاري الرب يسوع قال إنه هتحصل في العالم مجاعات، وأكيد ربنا بيتكلم من خلال المجاعات. أهلا بيك مرة تانية يا دكتور عادل. حضرتك قلت كلمة كده وسط الكلام قبل الفاصل، إنه أكيد لو الناس بيعرفوا ربنا وأتقياء يعني مش ممكن تحصل في حياتهم مجاعات. طب ما حضرتك في ناس أشرار جدا ومش بتحصل في حياتهم مجاعات. يعني أجيب لحضرتك من الكتاب أساف اللي هو كاتب مزمور 73، راجل تقي بيحب ربنا، بيقول لك أنا غرت من الأشرار. ليه يا أساف؟ قال جسمهم سمين، عيونهم جحظت من كتر الشحم. فين بقى دول ناس أشرار؟ فين بقى المجاعة لناس أشرار؟ ده هو شاف العكس. هو شوف هقول لك حاجه. يعني بالنسبه لربنا هو بيشوف اي طريقه يرجع بها الانسان اليه. يعني مثلا في الدول الغنيه قوي قوي اللي حتى ما بتعرفش ربنا. مثلا طيب. اهو حضرتك جبت تطبيق تاني. في هذه الايام في ناس حضرتك ملحدين، وفي ناس في البلاد والدول الاوروبيه والغربيه وفي امريكا وفي كندا مسيحيين بالاسم، او يعني يقول لك انا مش مسيحي، يعني تقول انا مسيحي يقول لك انا مش مسيحي، انا بعبد الاله. وناس اغنياء جدا جدا جدا. كويس. بص مش عايز اقول ربنا لحضرتك العكس صحيح كمان ماشي. يعني. ربنا عايز باي طريقه يرجعني اليه. اذا الخير الكتير يرجعني لاله الخير ماشي. اذا ياخد الخير مني عشان يصحيني وانتبه وارجع له وبعدين يكرمني ماشي. لكن المبدأ العام ايه بقى اخ باسم في الكتاب؟ المبدأ العام: لم أرى صديقا تخلي عنه ولا ذرية له تلتمس خبزا. ده المبدأ الإله. بس انا حضرتك شايف المبدأ العام ان الاغنياء والشبعانين بيقول لك احنا مش محتاجين لربنا. يعني مرة واحد من مصر بيتكلم واحد يعني في بلد أوروبية، واحد غني جدا جدا، فقال له يعني ترجعوا تتوب لربنا؟ قال له انتوا ناس فقراء في الشرق الأوسط محتاجين لربنا، لكن احنا مش محتاجين له في حاجة. يعني انا معايا كل حاجة، وزي الغني اللي قال لي خيرات كثيرة لسنين عديدة، مش محتاج لربنا. انا شايف حضرتك العكس، انه الغنى بيخلي الناس تنسى ربنا. كويس. عارف الله هيدين العالم به. اه يقول له أنا اديتك كتير ما عرفتنيش، ويقول للتاني أنا حرمتك من الخير عشان ترجع لي ما رضيتش. ما الله بيقدم كل الطرق وكل الوسائل الممكنة. وبعدين في نقطة أهم من كده برضه يا بس: هل اللي عندهم خير كتير عندهم راحة وسلام؟ ما هو ساعات يبقى فيه شبع أرضي لكن جوع روحي. ما ده أنا كنت بسأل ناس مليونيرات مم. يقول لك أنا قرفان بالدنيا، أنا تعيس. نتذكر مرة كنا في أمريكا، كاليفورنيا، وراني واحد أخ مؤمن كده، قال لي شاف القصر ده بكذا مليون. قلت له يا. قال لي أنا مرة شفته، قال له في حاجات، قال لي الأكر بتاعت البيبان حاجة، لا قال لي ما لا شفتها ولا هشوفها. يا بخت الراجل. قال لي يا بخته. قال لي الراجل اللي هنا من أتعس الناس. مراته سابته لأنه راجل كان مشغول في الدنيا وبتاع وشغله مش فاضل. مراته سابته وهو مش قادر ينسى مراته وقاعد في البيت ده تعيس. قال لي لدرجة دلوقتي فكر يسيب البيت زي ما هو يروح يشوف له حتة تاني. السعادة ممكن في غنى كتير بس ما هوش فرحان بالرب. اه في فقر كتير برضه، ساعات الرب يسمح للمؤمن زي انت قلت، يسمح للمؤمن بظروف صعبة لكن برضه يبقى شبعان والرب مبارك له في القليل وبيبقى الخير كتير. شوف الكتير قليل يبقى كتير. يعني اذا ممكن ان ربنا يدي غنى ويدي خبز كتير وشبع لناس بعاد كل البعد عنه، عشان يقول لهم انا اله الخير، هم بقى ياكلوا خيره ويعبدوا غيره. تمام. وده يكون منطق ربنا في الدينونة ليهم. طب وممكن العكس، ربنا يخلي ناس فقيرة ومحتاجة للقوت اليومي يتذمروا. ممكن. ممكن. اه لاحظت حاجة بس ما هقولها لك. اه لاحظت انه الدول الغنية وما تعرفش ربنا ما بتنسبش الخير ده لإله آخر.
يعني يقول لك احنا عايشين زي بالطبيعه، وزي الالمان اللي انت قلت عليه، يقول لك دي احنا كده الطبيعه كده. الله اكتر حاجه تضايقه. او ذكائهم ويعني ماشي، مجهودهم هو اللي عمل كده. ده الله بيستحملها. عارف اللي ما يستحملوش ايه بقى؟ اه. انه اخد خير واعبد غيره زي ما انت قلت. اللي احنا لاحظناه حاجه، انه لما ساعات البلاد اللي حالتها صعبه لما ربنا يكرمها تنسب الخير لإله تاني. مره كنت في الهند، ما اعرفش دي يمكن قلتها قبل كده، هقولها كمان مره. كنا في الهند، الخير كتير قوي قوي، والطبيعه والفواكه. فالراجل نفسه يمكن بسأله بقول له طب ولو عندكم فقر؟ قال لي لو ربنا خلى الناس دي شبعانة هينسبوا الخير لمين؟ ينسبوا لراما ولا كريشنا؟ قال لي عندنا آلهة كتير. اه. فالنهاردة ربنا مستعد الدول اللي في ظروف صعبة، الشرق الأوسط، ممكن ربنا يكرمهم كتير، وعندهم الإمكانيات، عندهم المواد الخام كتيرة جدا، كل بترول طب وليه كده؟ قال هينسبوا الخير ده لمين؟ هل هيعترفوا بأنه يسوع هو مصدر الخير؟ طب خليني في واحد يعني عنده احتياج، مهم. عنده احتياج الى القوت الضروري. مهم. هل ربنا عايز يوصل له رسالة؟ يعني اعتبر حضرتك كده اهو قدامك واحد بيقول لك انا مش لاقي اكل، مهم. او يعني يا دوبك الخبز الكفاف يعني. مهم. تقول له ايه؟ ده إذا كان وهو تقصد لسه يعني ما مؤمن عرفش حقيقي، لا ما يعرفش لا ربنا، مش مؤمن حقيقي. أقول له في حاجة أهم من الخبز الحرفي، في حاجة اسمها خبز الحياة اللي هو يسوع المسيح. تعال للمسيح، بيقول كده هذه كلها تزاد لكم. هو متذمر حضرتك، هو متذمر على ربنا. يعني يفكرني ببني إسرائيل في القديم لما كانوا في البرية، قالوا ليس خبز ولا ماء، وتذمروا على موسى. مهم. فشخص متذمر بيقول لك يعني ايه اشمعنى انا يعني؟ ويعني انا شرير قوي، ما في ناس اشرار جدا وعايشين يعني ملوك، ليه انا ربنا مزنق عليا ومش لاقي اكل؟ على فكرة هقول لك النوع ده ربنا مش هيشيل ايده من عليه، هيفضل يزن اكتر لغايه ما يعرف حقيقه نفسه، انه هو ما يستاهلش خير ربنا، لانه مش بيرجع بالشكر لربنا، فهيفضل يضغط عليه اكتر لغايه ما يفوق. لكن اللي عايز رايي ده افضل من ما يكون ربنا مديله خير كتير فياخد الخير ياخده ويخليه ينحرف زياده. يعني مفيش حاجة نافعة مع الناس. اقول يعني لك حاجه، ربنا هيكرمهم ويديهم اكل كتير، يقول لك ثمن يشرون ورفث، شوف يضيق عليهم ويخليهم محرومين من الاكل، يتذمروا. وبعدين في الانسان يا دكتور هاني بص اللي هقول لك الآية اللي احنا الكلام اللي احنا كنا بنتكلمه عن ايليا النبي. اه. ايليا النبي اللي قال هيفضل في جوع 3 سنين و6 اشهر، ده ما كانش يعني راجل مليونير والتلاجة بتاعته مليانة حاجات ابدا، ده راح قعد وكان ربنا بيبعت له خبز ولحم عن طريق غراب، يعني عاش حياة برضه محدودة. اه. وعاش مرة عند واحدة أرملة مسكينة بقت يا دوبك تديله عيش. يعني هو اختبر برضه الجوع، بس في حاجة، هو شبعان بالرب وفرحان. وبعدين جه الوقت اللي فيه هو نفسه بقى مصدر الخير للآخرين مش لنفسه بس. صلى وربنا جاب تمام. المطر. في آية أنا بفتكرها دايما كانت سبب تأثير كبير في حياتي، اه. أي سفر أيوب أصحاح 5 عدد 10، أنا حافظها صم، سبب بركة في حياتي أنا شخصيا. اه. في الجوع يفديك من الموت، وفي الحرب من حد السيف. يعني ده نقدر نعتبره وعد للمؤمن انه مش ممكن يحتاج حتى لو حصلت حواليه مجاعة. أنا أصل ده كان ليه اختبار معايا طبعا، أنا بنادي بيه عشان تبقى عارف إنه لما بيجي لي واحد مثلا عرف ربنا ويقول لي الظروف مقفلة، أقول له مش ده الإله اللي أنا انا بحب أعرفه. جدا الاختبارات الشخصية دي في حياتك يا دكتور عادل. طب قول لنا أشكرك. يعني يعني ربنا كلمك من خلال هذه الآية وطمنك في يوم من الأيام؟ كنت راجع للرب جديد، كان عندي فرص للهجرة بره استراليا وجات لي الموافقة، بس طبعا أنا مش ضد الهجرة، عندي 2 من ولادي مهاجرين، اه. لكن كان الرب عايزني في مصر اه. لأن كان في خدمة وزي ما أنت شايف الرب. فكانت الظروف بتاعتنا كان بعد حرب 67 كان الغلا فاحش، المرتبات قللوها، الخطر انه تدخل الحرب لان كانوا بيستدعونا تاني، لم يصيبني الدور يقول لك لا هنجيبه تاني وخش الحرب. وبعدين حرب مفتوح لك باب الاستنزاف. الهجرة، تروح في ايدي تبقى حل، زي الفل هناك في مثلا ايدي حل. ماديا. اه. انا باكد انا مش ضد كده، لكن ضد الهجرة، بس
كان ليا حاجه معينه. حاجة شخصية ربنا قال لك ما تروحش، ركعت وهنا وصليت. في جوع. تمام. اه ركعت وصليت وما ما انساش ديت. اه سنه 88، سنه 68 متاسف، يعني قبل 68. ركعت وصليت بعد الحرب بتاع 67 على طول. قلت له يا رب انا حاسس انت مش عايزني اهاجر، وادي الظروف اهي قدامك، في جوع وفي حرب. هتاخدني اروح الحرب، ممكن اموت في الحرب وانا عندي بنت، متجوز وعندي بنت. فبصيت لقيت ايوب 5:10 مخطط تحتها بالاحمر. قال لي انت خايف ايه من الجوع؟ طب ولسه مخططها ولا في كتاب لحد غيره؟ النهارده، اصلا نفعت معايا كذا مره. لحد النهارده. افتح لك الكتاب. لا انا مصدقك. عارف، في الجوع قال لي تخاف من الغلا، في الجوع افديك من الموت، ما احتاجناش. طب والخطر بتاع الحرب، وفي الحرب من حد السيف ما استدعونيش في الجيش. اه واديك زي ما انت شايف انا قدامك اهو لسه ده عايش. ده زي طب ايه معنى الآية الحلوة اللي بتقول الأشبال احتاجت وجاعت، ايوه، أما طالبو الرب فلم يعوزهم شيء ضيفها من الايه؟ من من الخير. الخير. اه ضيفها على حلو ايه بقى قوي اللي انت بتقول. الأشبال مهم. يعني أسود. الاشبال احتاجت اه والاسود بتجوع، اما المؤمنين اشبعهم يسوع. الاشبال، عارف، شبل مش يعني الاسد العيل الصغير اللي بيرضع في عز قوته، اللي اتفطم، يعني بيتفطم الاسد على حوالي 1.5 أو 2 سنين، وبعدين بيبقى عارف شبل الاسد منتهى القوه. ممكن يحتاج، ليه بقى لكن يطلع انا وانت يصيد؟ مش مش ممكن لا، نحتاج. الاشبال احتاجت وجعته، اما منتظرو الرب اللي وثقوا في الرب فلا يعوزهم شيء من الخير. مش لازم يبقى الخير مغطي، بس ما فيش عاوز، مش محتاج. ما فيش عاوز. انظروا الى طيور السماء، يعني عايز حضرتك تعلق لي على هذه الآية. نفس الفكره. انها لا تزرع، لا ما الاسود بقى يعني غير طيور السماء. طيور السماء ده يعني طائر ضعيف. انظروا الى طيور السماء انها لا تزرع ولا تحصد ولا تجمع الى مخازن، وابوكم السماوي يقوتها. تمام. ايه تعليق حضرتك على هذه الآية علشان انا اطمن والمشاهد اللي يرفع عينيه للسماء يطمن؟ باختصار قوي، الطيور السماء لازم تطير تدور على الاكل، بس ما كانش هو يرتب لها القمح هنا والذره هنا مش لكن لازم هو يرتب لها الاماكن والبتاع، وبعدين هي بترجع اخر النهار بتغني بتشكر ربنا لانه معيشها في خير. اخر سؤال اساله لحضرتك، وجه نداء للمشاهد الكريم المؤمن التقي اللي ربنا كرمه ومعاه خبز كتير وجنبيه واحد فقير مش لاقي ياكل، تقول له ايه؟ اقول له انه الرب بيقول لك يعني ان كان لنا قوت وكسوة فلنكتفي بهم. انت الرب مديك خير زيادة، افتكر اخوك اللي محتاج، والرب بيقول لك كده زي ما هو اعطى بسخاء، روح اعطي، روح وزع، روح بارك الاخرين بالخير اللي الرب مديهولك. عزيزي المشاهد، ربنا بيتكلم من خلال المجاعات. لو في حياتك احتياج للقوت الضروري، بدل ما تتذمر على ربنا قول لربنا انت عايز مني ايه؟ واخويا الغني يلي عرفت ربنا وربنا مديلك خير وفير وعندك خبز واكل زيادة، فكر في اخوك اللي في مجاعة، فكر في اخوك اللي مش لاقي عشاء، وهتسمع الكلمة الحلوة من الرب: كنت جعانا فأطعمتموني. الرب هيبارك حياتك أكتر وأكتر. وإلى حلقة جديدة من آخر إنذار، الرب معك.